الا قدر الله نسيتي شي نهار ما سديتيش البوطه، او انه تسرب الغاز ديال البوطه وانت ما كاينش، ولا نتوما ناعسين وتسرب الغاز ديال البوطه، هذا الجهاز غادي يعلمك، غادي يكتشف داك التسرب وغادي يطلق واحد الصفاره اللي غادي تعلمك. وحنا غادي نشوفوا تجربه دابا. يلا على بركه الله نجربوه بالبريكي وشوفوا معنا تجربه والصوت اللي كيدير. نعاودوا هذه التجربه للمره الثانيه. هذا الرقم اللي كيظهر في الشاشه هو مستوى انتشار الغاز. مستوى انتشار الغاز ملي كيفوت 9 عاد كتغوت لاباراي كتعلمك. الا كان في 4 في 3 وفي 5 ديك الساعه غير يعني ما كاينش الخطر. شوفوا معايا بالضبط.